نوها صاحب السمو الملكي الأمير خليفة بن سلمان آل خليفة رئيس الوزراء الموقر بالشراكة الاستراتيجية القائمة بين مملكة البحرين وجمهورية مصر العربية في ظل ما يربط البلدين من علاقات أخوية راسخة تقوي هذه الشراكة وتمتد بها إلى مجالات أرحب وأشمل لافتا سموه إلى ما يليه البلدان من اهتمام بتقوية علاقاتهما السياسية والاقتصادية وتوثيق تعاونهما المشترك خاصة في ظل التحديات الإقليمية والدولية التي تجعل من التعاون خيارا استراتيجيا لتجاوزها والحفاظ على الأمن والاستقرار إقليميا ودوليا وأكد سموه أهمية الفعاليات الاقتصادية والتجارية المشتركة بين البلدين الشقيقين في الترويج لفرص الاستثمار وتعزيز أفاق التعاون الاقتصادي ليكون متماشيا مع نسق العلاقات الوثيقة التي تربط البلدين هذا وكان سموه قد استقبل بقصر لغضبية عددا من المشاركين في المعرض البحريني المصري المشترك الأول الذي أقيم تحت الرعاية الكريمة لسموه يتقدمهم سعادة السيد محمد يحيى راشد وزير السياحة بجمهورية مصر العربية الشقيقة والسيد خالد عبد الرحمن المؤيد رئيس مجلس إدارة غرفة تجارة وصناعة البحرين وخلال اللقاء أكد سموه حرص البحرين على تعميق الروابط القائمة بين البلدين الشقيقين والارتقاء بأفاق التعاون الاقتصادي والاستثماري بين البلدين وبخاصة أنهما يشتركان في التوجه نحو المزيد من الانفتاح الاقتصادي وهذا ما يجعل من التعاون الثنائي بينهما يحقق مردودا ونفعا كبيرا على البلدين وشعبيهما الشقيقين وأشار سموه لأن البلدين لديهما الرغبة الأكيدة في تقوية علاقات التعاون الاقتصادي والتجاري الثنائي وأن الفعاليات المشتركة ستسهموا في استكشاف الفرص الاقتصادية المتاحة وأوجه استفادة الجانبين منها والتي تتضمن جوانب عدة من أهمها وبحث سمو رئيس الوزراء مع الوفد التجاري المصري السبولة الكفيلة بتنمية وتفعيل العلاقات الاقتصادية وتشجيع الاستثمارات في كلا البلدين في ظل ما يتمتعان به من مقاومات أساسية في مختلف المجالات التجارية والاقتصادية والمالية وحث سموه رجال الأعمال في كلا البلدين للارتقاء بحجم التبادل التجاري واستثمار المحفزات المتوافرة في البلدين لإقامة المزيد من المشاريع المشتركة وقد عرب الوفد التجاري المصري برئاسة وزير السياحة عن الشكر والتقدير لصاحب السمو الملكي رئيس الوزراء على ما يليه سموه من دعم لإقامة شراكة اقتصادية وتجارية قوية بين البلدين وعلى ما وفرته الحكومة برئاسة سموه من أسباب لنجاح المعرض ترجمة نانسي قنقر